راهو كي شوفار يتضرب بكف في الكار بتاع ال 28، راهو الجيران كل اجا اجا شد. كان الطالب ما عادش قدر، كان الطالب ما عادش قدر في البلاد. سمينا سكين حرقت. شد من عندي انا خاطر حرقت من الغبن. لازمني نشارسي. حرقت من الظلم، حرقت من القهر، على خاطر حقه الطبيعي وحقه الدستوري في الدراسة مدى الحياة انت حرم منه. يا زملاء، زميلنا ورفيقنا لهنا طردوه، طردوه خاطروا مناضل، خاطروا دافع عليكم، خاطروا دافع على حقوقكم. يا زملاء، اذا كان البارح الصفاقس يحرق ساكيه وما تتحركوش، وغدوة الساحلي في حقوق سوسة يحرق روحه وما تتحركوش، بعد غدوة انت يا زميل يحرقوك وما يتحرك حتى حد، ما يتحرك حتى حد. قرار، قرار النظام العام القطاعي في كل كليات الحقوق والعلوم السياسية في تونس، قرار الاتحاد العام لطلبة تونس بالإضراب في كل أنحاء الجمهورية، في كليات العلوم القانونية والعلوم السياسية وكلية الحقوق في تونس. اليوم الناس كنت نضبط شنو؟ وعي مش piquet de grève. ما نعرفش. مش piquet de grève. اجا ونحجر السقراط. اليوم يا زملاء، اليوم إجا يد ونحجر واحدة السقراط. باش نقولوا لا للظلم، يد إجا واحدة ونحجر السقراط باش وقول نقولوا صابرين لا تجي. للقهر، يد واحدة باش ننهيو سياسات التجاهل والمماطلة والتسويف اللي تعتمدها سلطة الإشراف في علاقة مطالبنا كلها به المشروعة. دعوة للالتحاق في هذه الساحة وانجاح الاضراب العام. ما تروحوش لدياركم، نحبوها مقاطعة نشيطة للدروس. الكلنا موجودين في الاضراب العام باش يكون عرس، عرس باش يكون اللي باش يلقي الشعر واللي باش يلقي الخطاب واللي باش يعمل المسرح. وبالمناسبة فما تحرك احنا الكل معنيين به، وفما مسرحيات باش تتعرض. ذكرني بالله بتاع الرفيقة عبير، لا هيك مش انا، ذكرني عبير بتاع الرفيقة عبير ضد الارهاب. اما كيفاش نقفوا ضد الارهاب؟ عبر ان نعالجوه من جذوره انا وعبر ان نقتلعوه من جذوره ومن حواضنه. المعالجة العميقة للارهاب هي استئصاله من جذوره، اللي هي الفقر واللي هي البطالة واللي هي التهميش. يعني الحلول لازم تكون اقتصادية واجتماعية وثقافية وتعليميه، مش امنية فقط. هاو كيفاش نعالج الارهاب، هاو كيفاش نعالج الارهاب ونستأصلوه من جذوره ونستأصلوه من حواضنه، اللي هي الجهات المفقره والجهات المهمشه والجهات المحرومه. وراهو الارهاب في تونس، انا نقولها في الوضوح، احنا في الاتحاد نقولها في الوضوح، لو قاعدة تتمعش منه الحكومة مش تلقاها، لانه قبل القطرات الاخيرة في سلسلة التحركات الاجتماعية الاخرى كنا نقدروا نضرب عامة في البلاد كاملة. تصير حدث لا بالرئاسه، ولانه فما ناس اخرى في الحكومه، فما ناس اخرى في الحكومة تقول لك شدوا نشوفكم ولا شدوا ما عجبكم. راني انا الاسلام السياسي، اما الاسلام السياسي المعتدل، اما الاسلام السياسي ما يفجرش ولكنه يمهد للتفجير ويحرض على التفجير. ناس تحبوا تتحركوا، راهو سبيل تتحرك، التحقوا بالاضراب العام والتفوا حول الاتحاد. عاش الاتحاد العام لطلبة تونس، عاش النضالات الحقوقيين، عاش النضالات الحركة الطلابية. وأحيي الكلمة الرفيق وشكرا. عاش الاتحاد العام لطلبة تونس. نجدد الدعوة.